سلام كمي تخونو زخبركم تعذبتنا نهلو معلت حيزنا لكم زغربنا زيناتاتنا باخم نبلو سناي مكتال كخونا لكم يمنام جيزيا وسلطان مانشستر يونايتد مايكل كاريك نتقدم شوعات تلكاتي تانصار توتنهام زكايدو قدم ابقد ملمن بتاصاميدلو ابزلوان حموشتنا كلام تጻوتي مس عباي كلب بمصنبار لممد ككاي جميرو مهلاو تغليصوم مايكل كاريك قديمو قدما مانشستر يونايتد اسلطان خوينو مقصارو مس اكادام زخلب طبق ركب كيصنحو زغبرم ودوم سناي تحت 16 عمت غانتا تጻمبيرو يጻوت بمهلاويوم بزدما نعقور بقعه تጻوت اكادام زخلب كمزمزو كم زي صقم يحبرم ابز كاريك زسرو علم كاب اكادام زخلب كساتفو عدل زرخبو كلته دق فليتشر جاكن تايلر فليتشر نكون خلو اب قرب اوان ناي لقه وعلو زازيمو زمص جاك مورهاوز ون ابز لم ترخيبو نيروم بزي كازوم زتتقسو تጻوتي ود 17 عمت ناي كنف تخلخلا يويل هلافام كمون دنق بقعت كم زلو زنغرلو ود 15 عمتات كاي جي غابرييل ابز ناي لممد بوتا بمركاب مس عباي كلب مان يونايتد لممد كايدو خيلوم يركبوم قدم كاريك ابوتام سلطان مان يونايتد زنبره بورتغالاوي روبن اموريم نتጻوتي اكادام زخلب كتقمولهم بزي مرايو بزح نقفيتا يوردو منبار يذكرم اموريم گنتي زمصو زنبره نقفيتاتات زتفلالي مخنيات بممصا كحلف خلوم اب كم بعل كوبي ماينو زامسلو زخلب كاب زفريتون بلصات تጻوت دمام سنامراو صقطي فطيرو منبار يگلص ز بورتغالاو سلطاني اب زخلب ابالاشيون زخدخ عريم اب زخلب حريلو جميرو زركب كاريك تጻوت مان يونايتد دحر صوتا بزلا معالتي كاب لممد نص خوينم كم زعرفو زغبرناي لممد مدب بمتتتاو تጻوتي زياده عرفت رخيبهم ادمعت خوينم زوصلا غبابات تاتاتي مهلاو يحبرم كاريك سريع وزلو ناي لممد مدبات وحد كوينو گن صعق زلويوم بزي كازكاريك نتبيريك تنهاك تاتاتيو زنبرم اب غزي صوتا تጻوتي قدم 4 ساعتنا ميدا خمصو كم زلوهم زحبر حقي بملاي تጻوتا اب غزي گطم زاكل عرفت رخيبهم تهزانيم كمصو زغبر حقي تاتاتيلوم زدمان تጻوتي صقطخي تسمعون كسام موداتا دقيق كم زጻوتو زغبر فولي ميلا خوينوم اقديمو ماسلطن تزخلب زنبرو كتغبروم زي تراي ميلاتا سلطنايوم وباتنتنتي سكاي سبورت زنبرو ريتشارد كيس كومون اند غراي كابتي كسرحلو صنحو اب قطر زركب مدبر تلفزيون بين سبورت مسمودا زعمت كفلاليو كم زخونو تحبيروم كيسن غرين كاب 2013 جميرو ما بين سبورت بحبار كسرحو زصنحو خوينوم خم بعل هوزي مورينون ارسن فينجر زامسلو باتا سلطنتينا بستوديو بمعدام اب صوتات تنتانوم كهبو مصنحوم يفلت زوم تنتنتين خباب 10 عمت مدبر تلفزيون سكاي سبورت زسرحو خون خلو اب 2011 غري بزهابو صوتاو ادلو زلو مغلصيم كاب سرحو كبارر كولوم كيس دما سرو بمصعب فقادو سرحو كغدف كيلو منبار يذكرم ود سوسان شومونتن عمت كيسن ود 7 عمت غرين اب 2013 نا بين سبورت دحر مصنباروم نا 13 عمت بزي عرفتي صوتاتات بفلاي ناي بريمير ليج قطمات بدقيقه متنتان كسرحو مصنحوم يفلت ابز عمت مس بين سبورت زلوم وعل دحر مبقعوم كيسن غرين ون عدمه دفيون بمهلاوم اكايت بين سبورت حادش كونترات كقربولهم كم زي مرصو يحبرم ابزوان زلو ناي كعسو غري تنتنا كاب تقدم حجيز نبره كايدا زيادانا تفليه بزمصو زلوم اب كل محبراو مراخبيتات بنتفز ساتف اكال زياده عدل كهبو كم زمرصو يحبرم كيسن غرين ون بوغنوم وعلوم كنا وحلوم بزي محتاتهم كابزني 13 عمت صانحوتهم كلوكو زي صلقوم خانوم ينقرم بز مسرد دمازوم مسلي بين سبورت خوينوم زي صنحو تنتنتي اونج عالم 2022 مسكاله مدبر تي في بمخوان تنتنوم كقصلو تثبيت يغبر بين سبورت دما دحر 13 عمت مجمرتا غيزيم زوم كلته غدايم تنتنتو زي بلو مدب كايد كغدديوم ناب ناي فصامي گطم كاراباو كاب نيكواسل بدمر وصيت 5 بحد سعر حليفات ركب مان سيتي اب ناي فصامي گطم نتاور حطري زفرمتو انجليزاو تخلخلاي مارك جيم كتسلفو كم زي تخل تحبيروم اوددر كاراباو كاب حدا تصاوتاي قدم قداماي غري ناي فرق فصامي صوتا تعديغون تمصيوم اب ناي فصامي صوتا خسلف صقم زلو يكونن دحري ناي قداماي غري فرق فصامي صوتا تعديغوم زمصغن نكلبام ناي فصامي گطم كوكلاي كلنيم بزحجي تاساي كوينو زلو دمام دحر مان سيتي انصار نيكواسل ناي قداماي غري گطم فرق فصامي مكيادام دحر شدشت معلتاتنا بزخلب زتتصنبر انجليزاو تخلخالي مارك جيوم اسبانياو سلطان مانشستر سيتي بيب غوارديولا هونتات زي تخلخال ملكيتوم ناكايت زوردر حقوم كغيرو حتو خم زغربلهم كحبر كلهم اكايت زوردر گن زخونه ناي حق مقيار ويا شالاشال كغبرو كم زي كلهم حبارم تفليتوم مان سيتي دحر نيكواسل بزمن وصيت مسعرام تصاوت زخلب زخونو تياني رينديرسن كومون عمر مارموش وانچا كاراباو كاب ارسنال سيرم كوسدوا زلوم تخلوم لعلم خانو برست امانت حبيرم نا ويمبلين مجمرتا غزي يخيد كم زلو زحبرت يعني رينديرس ابتناي فصامي گطم تعاويتهم كوصو زكالهم كم زغبرو خبر كلهم ግብጻዊ ማርሙሽ ውን በወገኖም ማንሲቲ ካብ ዓለም ታዝበለጸት ጋንታያም ስለዚህ ነዚና ብገብረ ክንቂራ ብዝናይ ፍጻሜ ግጥም ክንዕወታለና በመባል መጻወቱ ካብቲ ዝቀነይ ወቱ ኩዝ ዝኾነ ስምዒት በመውጻም ናብ ደረጃ ዘኽለብ ወጽም ክጻወቱ ጻወይት አቅሪቦም
ንዋንጫ ዓለም 2026 ክትዕወት መዲባ ኣብ ከቢድ ጻዕሪ ትርከብ ሃገራዊት ጋንታ እንግሊዝ ቅድሚ ዋንጫ ዓለም ምጅማሩ ኣብ መጀመርታ ወርሒ ሰነ ናብ ኣሜሪካ ብምቕናዕ ክልተ ናይ ምሕዝነት ግጥማት ክሰርዕ ተዳልያ ምህላዋ ተሓቢሩ እዛ ብጀርመናዊ ሰልጣኒ ቶማስ ቱከል ትዕለም ዘላ ክለብ ቅድሚ ኣብ ግጥማት ውድድር ዋንጫ ዓለም መጽማዳ ኣብ ኣሜሪካ ተደኩና ልምምዳታ ብምስራዕ ናይ ምሕዝነት ግጥማት ከተካይድ መደብ ሒዛ ምህላዋ ይግለጽ ቀዳማይ ናይ ምሕዝነት ግጥም አንጻር ኒውዚላንድ 6 ሰነ ኣብ መሬት ኣሜሪካ ከተካይድ ምዃና ሓቢራ ትርከብ ሃገራዊት ጋንታ እንግሊዝ ቅድሚ ናብቲ ኣብ ካንዛስ ሲቲ ዝርከብ ቀዋሚ መለማመድያ ምባላ ተጻወታን ኩነታት ኣየርታ ሃገር ብዝግባ ክለማመድዎ ብምባል ኣብ ክፍለ ሃገር ፍሎሪዳ አንጻርታ ምድብ ጂ ትርከብ ባብ መስበርቲ ዘሎት ካይ ኖቲንግሃም ፎረስት ክሪስ ውድ ትምራ ሃገራዊት ጋንታ ኒውዚላንድ ፈላሚ ናይ ምሕዝነት ግጥም ከተካይድ እያ ኣብ መሳልል ፊፋ መበራብ ዓይተርታ ተሰሪዓ ትርከብ ሃገራዊት ጋንታ እንግሊዝ ቅድሚ ዚ ናይ ወርሒ ሰነ ናይ ምሕዝነት ግጥማታ ኣብ ወርሒ መጋቢት እውን አንጻር ኡሩጓይን ጃፓንን ኣብ ሜዳ ዌምብሌይ ክትገጥም መደብ ሒዛ ከም ዘላ ይሕበር ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ዓዲ እንግሊዝ አንጻር ዛ ሃገራዊት ጋንታ ኣብ ምሕዝነታዊ ግጥም ብዝግባእ ክትፍትና ትኽእል ሃገራዊት ጋንታ ክረክብ ተሸጊሩ ምህላው ዝሓበረት ማዕከን ዜና ዘጋርዲያን ክሳብ ዝዋን ክስዕራ ዝኻለ ዝለዓለ ደረጃ ዘለዎ ሃገራዊት ጋንታ ዌልስ ኮይና ዛ ሃገር ድማ መዐቀኒ መሳልል ፊፋ ኣብ መበል 30 ደረጃ ከም ትርከብ ይፍለጥ አንጻርታ ካብ ዌልስ ዝበለጸ ደረጃ ሒዛ ኣብ መበል 19 ተርታ መሳልል ፊፋ ትርከብ ሃገራዊት ጋንታ ሴኔጋል ኣብ ዘካየደቶ ግጥም ግን ሃገራዊት ጋንታ እንግሊዝ ኣብ ገዛ መሬታ 3-1 ተሳዒራ ምንባራ ይዝከር ቀዳማይ ጾታ ዋንጫ ዓለም ሃገራዊት ጋንታ እንግሊዝ ኣብ ናይ መወዳእታ መዓልቲ ቀዳማይ ዙር ናይ ጉጅለ ጾታታት ዝካየድ ኮይኑ አንጻር ክሮኤሽያ 17 ሰነ ክትገጥም እያ ድሕርቲ ሓይሊ ዝህብ መድሃኒት ወሲዱ ዝተባሃለ ካብ ኩዕሶ እግሪ ን18 ወርሒ ተኣልዩ ዝጸንሐ ፈረንሳዊ ከፋፋሊ ፖግባ ድሕሪ ናብ ጾታ ምምላሱ ንዝሓለፈ ብቕዓቱ ምርኩስ ጌራ ዘፈረመቶ ፈረንሳዊት ክለብ ሞናኮ ትጽቢት ዝተገብረሉ ብቕዓት ከርኢ ብምጽጋሙ ንጾታ ዝበቅዕ ቁመና ክሕዝ ብምሽጋሩን ካብ ዝርዝር ኣስማት ተጻወቲ ሻምፒየንስ ሊግ ተኽለብ ክሕከኽ ፈረንሳዊት ክለብ ሞናኮ ወሲና ፖግባ ድሕሪ ኣብ ደሞ ሓይሊ ዝህብ መድሃኒት ምርካቡና 4 ዓመት ካብ ሜዳ ክርሕቕ ተወሲኑሉ እኳ እንተነበረ እዚ ፈረንሳዊ ከፋፋሊ ብዘቕረቦ ናይ ይግባይ ሕቶ ግን መቕጻዕቱ ዳግማይ ተራእዩ ናብ 18 ወርሒ ክጎድለሉ ምኻሉ ይዝከር ናብ ጾታ ድሕሪ ምምላሱ ድማ ክሳብ ዝዋን 30 ደቂቕ ጥራይ ኣብ ሜዳ ወሪዱ ክጻወት ኪሉ ይርከብ ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ሎም ዝበልናዮም ዜናታት ነዚ ይመስሉ ኣብ ቀጻሊ ብተመሳሳሊ መደባት ክሳብ ንራኸብ ሰላም ጥዕናን ንኹልና